كان نقول لك باش نعطيك توقعات وشنية باش يصير في كاس افريقيا 2023 في الكوت ديفوار، نعطيك الثمن النهائي والربع النهائي والنصف النهائي وتوقعي للنهائي وشكون باش يربح الماتشات الكل من عندي انا. لا تقول لي لا ليلى عبد اللطيف، لا كامل المغربي، لا بخك بالماء، لا تبخني باللي تحب انتي. الحقيقة الكل عندي انا. نجيو مجموعة منتخب تونس اللي فيها منتخب مالي، منتخب جنوب افريقيا ومنتخب ناميبيا. المشكلة الوحيدة متاعنا هي انه مالي ديما نقابلوها في البلايص الكل، وين تمشي تلقى مالي ديما ورانا، البقعة اللي سقطنا غريبة صدقوني، وين تمشي تلقى مالي. ونتذكروا الماتش الشهير نتاع الكاس افريقيا 2019، وقتها منذر الكبير قريب يخرج عريان في ال terrain، وقتها وقفوه الماتش في دقيقة 85. المشكلة اللي مالي من عام لعام وشهر ورا شهر قاعدة تقوى الجمعية هذه، وجوارات الصغار اللي قاعدين يكونوا فيهم في l'Europe والا في بطولات صغيرة قاعدين يكبروا ويعملوا في اسامي كبيرة. donc الجيل الكبير اللي قاعدين يكونوا فيه، مش من فراغ انه مالي تجي ترتيبها خامس اقوى équipe عندها محترفين في ال Coupe d'Afrique اللي باش تلعب توا. جمعية فيها حيدرا في لايبسيش، بيسوما توتنهام، كوناتي، دومبيا، اسامي كبيره. راهو وسط ال terrain نتاعها رعب. في وسط ال terrain تنجم كجمعية كيما تونس ولا جمعية عربية ما تحقرهاش، جمعية ما تتحقرش، جمعية عندها ما تقول. انا نراهن عليها، الحقيقة نراهن عليها. باش تو تشوفوا تكهنات، يقعدوا معايا للاخر باش تعرفوا تكهنات. ونجيو لجنوب افريقيا. جنوب افريقيا الحقيقة كجمعية pratiquement ماميلودي سانداونز تكور 10 جوارات titulaires ولا 7 جوارات titulaires في الماتش. donc فما كيما نقولوا نحن complémentarité، فما continuité، donc تواصل جيل ورا جيل، قاعدين يفهموا فاش قاعدين يعملوا. ال poule هذه اللي هي poule E، نحط مالي الاولى، تونس الثانيه، جنوب افريقيا الثالثه، والرابعة نحط ناميبيا. واللي باش يترشحوا منها هي مالي الاولى، تونس الثانيه، والثالثة باش تترشح جنوب افريقيا. نجيو لل poule اللي فيها l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، خويا خواتنا، وموريتانيا زاد على راسنا وعينا. donc ال poule هذه فيها الجزائر، بوركينا فاسو، موريتانيا وانغولا. اللي قاعد يتبع في الكورة يشوف المنتخب موريتانيا فما بالرسمي قاعدين يخدموا ساكتين، ديما يجيبوا des entraîneurs باهيين، جيل ورا جيل قاعد يتحسن، جوارات مش معروفة اما قاعدين يكونوا في équipe برجولية مش خايبه، يعني équipe تنجم تعمل حاجه. نجيو للجزائر. الجزائر برشا غش وبرشا كيما نقولوا نحن challenge قاعدين ياخذوا فيه بينهم بين رواحهم، surtout بعد ال déception اللي صارت في وقت خروجهم. نذكروا الخروج المحتشم في كاس افريقيا 2019، وبعديك ما يمشيوش لكاس العالم 2022 في قطر، كارثة كبيره. مع هذا جمعية أخرى يبدلوا المنتخب ويبدلوا structure ويبدلوا l'entraîneur، جمال بالماضي مازال في بلاصتو وقاعدين يكونوا في جمعية كبيرة برشا وبرشا أسامي جديدة وطعمت المجموعة بمحترفين كبار. يعني شعار الجزائر في ال Coupe d'Afrique هذه: لا إخفاق بعد الآن، toujours القدام، jamais en arrière. معلومة أخرى نجم نقولها لكم، المنتخب الجزائري هو المنتخب الإفريقي الوحيد اللي ما خسرش سنة 2023. تصور يا حبيبي، يعني بالماضي كي يجي باش يشوف الليستة نتاعو ويلقى في الوسط عنده حسام عوار ويلقى الشيبي نتاع فرانكفورت ويلقى بن ناصر، هذوما وحدهم ينجموا يمشيو يربحوا مانشستر. قوة ضاربة في الوسط، الأجنحة لا حديث ولا حرج، بن سبعيني دورتموند، القدام عمورة وركزوا معاه، طفل عمره 23 سنة بالرسمي كاسح برشا، joueur فله كيما نقولوا نحن، يلعب في بلجيكا. ما نتصور عام الجاي بلاصتو مش في بلجيكا، بلاصتو في جمعيات ما اقوى. اما كيما نقولوا نحن، الجمعية اللي بتبدا عندها potentiel باش تعمل حاجة في Coupe d'Afrique، ديما البداية تكون بالدز، كيكا تريب باش تخدم الكرهبه بالسيف. donc انا نحط بوركينا فاسو الاولى، اللي هي ديما تقعد مش حصان اسود ولا تركيزه اساسية في كاس افريقيا. donc نحط بوركينا فاسو الاولى، الجزائر الثانيه، انغولا الثالثة وهي باش ترشح الثالثة على المجموعة هذه، وموريتانيا الرابعه. نجيو لمجموعة منتخب مصر، فيها غانا، مصر، كاب فير يعني الراس الاخضر، وموزمبيق. انا برجولية كما نقولوا نحن، مصر من رجالات l'Afrique و carrière ها واللي قاعدة تعمل فيه في l'Afrique والالقاب اللي خذاتهم، que ce soit منتخب que ce soit اهلي، لا ما نجموش يختلفوا فيها زوز. والمدرب نتاعهم فيتوريا البرتغالي، مدرب محنك وعارف ايش يعمل، que ce soit على ال côté offensif وال côté défensif، حاجة كما نقولوا نحن. ديما يعمل انه يستحوذ على الكرة وتكون هجمات متناسقة. بناية الهجمة تنطلق من وقت افتكاك الكرة. نص terrain نتاعهم كاسح برشا، متوازن، متناسق، فيه النني، peut-être اخر coupe للنني هذيا وما عادش يلعب على المنتخب، donc نتصور challenge بينه وبين روحه انه يجيب الكاس هذه للمنتخب المصري. صلاح ما نحكيوش زاده، donc يحب يزيدها في ال palmarès نتاعو، joueur مطرشق صلاح، ركيزة من ليفربول. même si في groupe فيها غانا، تسمع محمد قدوس و déjà عندهم مشاكل، ينجموا يعملوا حاجة، أما غانا ماهيش الجمعية اللي تنجم تقول ça y est، Coupe d'Afrique هذيا باش تعمل حاجة. واو، ما نتصورش الحقيقة. نتصور مصر هي اللي تجي الأولى، ثانية نحط غانا، ثالثة Cap-Vert، ومن بعد موزمبيق. نجيو لل poule اللي فيها المغرب، رابع فريق في المونديال، واسماء جوارات ووليد الركراكي ك entraîneur déjà يكونوا كما نقولوا نحن نواة باش المغرب تهز Coupe d'Afrique. المشكلة اللي تاعو كل في ال rendement، اوناحي في مرسيليا قالها بلسانه اللي هو بالرسمي مش راضي على روحه. امرابط هاك تشوف، مرة يحطوه arrière gauche، arrière droit، حط pivot، مانشستر تبقبق، برشا كلامات. donc المغرب لازم يخاف من المغرب، يخاف كان من روحه. وليد الركراكي لازم يعرف يستعمل الصغار كيما السيباري، كيما ريتشاردسون، هذوما جوارات كيما نقولوا نحن باش يقدموا بالمغرب في كاس العالم 2026، وفي ال Coupe d'Afrique هذيا المغرب ممكن تعمل حاجة زادة. باهي، نجيو توا لتوقعاتي، والعلم عند الله، حسب شوية إحصائيات وشوية أرقام. هذه تكهناتي للمواجهات متاع الثمن النهائي. عندنا بوركينا فاسو وجنوب افريقيا، ولهنا نتصور جنوب افريقيا باش تربح. عندنا غانا وزامبيا، ظاهرة غانا. الكوت ديفوار وانغولا، الكوت ديفوار اصحاب الديار. نيجيريا ضد الكاميرون، نيجيريا وجريفيت ودنيا، donc نتصور الكاميرون هما باش يربحوا. سينيغال غينيا الاستوائية، سينيغال. مصر غامبيا، مصر. تونس والمغرب، تونس مانيش راضيين عليها كشعب، و l'entraîneur نتاعنا لازمها كيما نقولوا نحن restructuration جديدة ومن الاول، ما باش تربح تونس. والجزائر ضد مالي، زاد الله غالب، انا نمن اللي مالي باش تعمل حاجة سنه، donc مالي باش تربح الجزائر. في الربع النهائي عندنا مواجهات سخونة برشا، جنوب افريقيا contre الكاميرون، وهنا جانا الكاميرون باش تجيب طرحها. عندنا كوت ديفوار وغانا، اصحاب الديار باش يربحوا. غانا ديما تتفش contre الكيبات الكبيره، donc الكوت ديفوار هي باش ترشح. سينيغال ومالي، كيما العادة ممن بمالي على الاخر، ومالي هي باش تربح، ساديو ماني سينيغال. ومصر والمغرب اللي هو طرح choc على الاخر، وظاهره نتصور باش يمشيو على الاخر اشواط اضافية وتاكل بعضها وماتش حديد في حديد، عرفت، ونقول اللي المغرب ومغرب مصر المغرب. هنا يا شباب نكونوا وصلنا للنصف النهائي. نصف النهائي زوج ماتشوات حديد في حديد، وعندنا الكوت ديفوار contre المغرب، وانا نقول الكوت ديفوار اصحاب الديار محضرين Coupe d'Afrique هم مليح، donc مش باش يساوموا فيها وباش يربحوا المغرب. ومالي contre الكاميرون، يا سيدي كيف نسيدك، ولهنا مالي باش تربح، ونتصور مالي هي الحصان الاسود لل Coupe d'Afrique هذيا، وهي باش توصل للنهائي ضد الكوت ديفوار. ونجيو للنهائي وما ادراك من النهائي، ونتصور اللي باش يربح كاس افريقيا 2023 plus 1 في الكوت ديفوار هي مالي. حروبات ومشاكل، اما جمعية برجولية تفرج، جمعية مش خايبه. هذه توقعات الكوتش ايوب، هذه توقعاتي لكاس افريقيا. عطيتكم ثمن النهائي، ربع النهائي، النصف النهائي والنهائي، شكون باش يربح كاس افريقيا، العلم عند الله. هذم شوية أرقام، شوية توقعات، أنا حبيت نشاريها معاكم، حبيت نبارتاجيها معاكم. قولوا لي رايكم في الكومنتات، ما تنساش j'aime، s'abonner، وفي أمان الله.